عليكم حبايبي وحبيباتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ نتمنى اموركم تكون ديما وتكون زوينه وتكونوا بألف ألف ألف خير، وتكون العائلة ديالكم والأسرة ديالكم ما يكونوش مرض وما يكونوا بالعافية ديالهم. اليوم حبايبي جبنا ندير لكم بسطيلة بالدجاج، ولكن نورمالمون بسطيلة بالدجاج تكون حلوة. اليوم جينا ندير لكم مالحة، يعني غادي نديرو الترميلة ديال الحوت مع الدجاج. وعوض لا تكون عندكم ضروري تمشيو تشريو الورقه ديال البسطيله ومع الحاجه الصحي الناس اللي كيبيعوا بسطيله ولا ما عندكمش الوقت باش تخدموها، هنا غادي نوريكم غير بالطريقه ديال التريد، غادي تجي هائله. تبعوا معنا الفيديو. المقادير ديال البسطيله ديالنا اللي بالطريقه ديال التريد عوض الورقه ديال البسطيله، كنحتاجو جوج زلايف ديال الدقيق الممتاز الابيض، وكنحتاجو زلافه ديال الفينو. بالنسبه للناس اللي باغيين نديرو كميه اكبر ولا كميه اقل، مهم ديما هنايا كنغلبوا الدقيق الممتاز على الدقيق الفينو. كنحتاجو الملح على حسب العجين، وكنحتاجو نص سكره، وكنحتاجو شويه ديال الزيت باش تجينا العجينه ديالنا فتيه، وكنحتاجو الماء ديال العجينه. الماء ما يكونش سخون بزاف وما يكونش بارد بزاف. نتوكلوا على الله على بركه الله. كنحطوا السكر ديالنا، المليحه ديالنا، شويه ديال الزيت، وكنبداو نعجنو غير بالاصابع ديالنا العجينه ديالنا على هذا الشكل. كنحاولوا نذوبوا السكر في العجينه بحال هكا، بحال هاد الطريقه. نبداو نعجنوا العجينه ديالنا بحال هاد الشكل، بحال اللي كنعجنوا العجينه عاديه ديالنا. كنستمروا في الجميع ديال العجينه ديالنا وكندلكوها ونرجعوا لكم بعد ما تماسك العجينه ديالنا. دابا العجينه ديالنا كتدلك، خاصها تدلك مزيان وتكون مبخوفه بحال هكا، بحال هكا. كتعطوها الكف مزيان حتى تولي تطرطق ما بين يديكم بحال هاد الطريقه. كتكون مبخوفه، واخا تلصق ليكم ماشي مشكل، المهم تكون مبخوفه، تكون كتقيسيها وتتبان لك مبخوفه بالدليك ماشي بالماء بحال هكا. نساليو الدليك ونغطيوها تخمر ونعاودو نرجعو لكم. العجينه ديالنا دابا غادي نقدموا لكم الحشوه ديال البسطيله ديالنا. عندنا الشعريه الصينيه، عندنا التوابل ديالنا اللي كتكون من الملحه، شويه ديال السودانيه بحكم الناس اللي ما كيعجبهمش الحار، شويه ديال الكمون البلدي، شويه ديال التحميره، شويه ديال الخرقوم العظم. كنصحكم ديما تستعملوا الخرقوم العظم ديالكم، شويه ديال القزبر مطحون، وكنور ديال الحوت، وعندنا البصله مقطعه، وعندنا صويا صوص، وعندنا الزيت البلديه، وعندنا الحامض شديناه حامض مصيه شديناه وطحناه، وعندنا الربيع، عندنا الزيت المقطع، وعندنا الدجاج اللي ديجا ديما كنتبلوه في الثلاجه ديالنا باش يجينا سهل في الاستعمال. عندنا الموقد ديالنا، درنا المقله ديالنا، غادي نديرو شويه ديال الزيت الزيتون بحكم الوالده ديالي عندها فيها الكوليسترول، فهنا ديما كنلجؤوا اننا نستعملوا زيت الزيتون. غادي نزيدو عليه، كنخليو الزيت يعني توزع على المقله ديالنا كامله. كنشدو الدجاج اللي ديجا متبل كنحطوه في المقله ديالنا، كنزيدو عليه شويه ديال الملحه، شويه ديال البزار، كنحركو الدجاج ديالنا مزيان.
الطريقه ديال التحراك كيتسموها لي شاف الكبار فلومباج. كتخلي العناصر يتمشوا بعضياتهم. نورمالمون تكون العافيه شاعله وهما كيحركوا بحال ديك الطريقه. كنتسناو البصله ديالنا تهبط مع الدجاج ونكملوا لكم الفيديو. من بعد ما هبطات البصله ديالنا مع الدجاج كنزيدوا عليها الزيتون مقطع، كنزيدوا عليها الحامض اللي ديجا طحناه، نزيدوا عليه الربيع، كنزيدوا عليه العطريه ديالنا، شويه ديال الخرقوم بلدي، قزبر حبوب، كمون، بزار، تحميره. كنخلطوا العناصر ديالنا مزيان حتى ما نبقاوش نشوفوا الحامض معزول على الربيع، تتولي عندنا خليط متماسك بعضياته. كنديروا كنور ديال الحوت، كنبداو نمعكو كنور، الشعريه الصينيه ديالنا. من بعد ما كبينا عليها الماء طايب وقطعناها بالمقص باش تولي بحال هكا، غادي نزيدو على الخليط ديالنا صويا صوص. غادي نزيدو غير شويه باش ما تعطيناش هذيك المروره، ونزيدو الشعريه الصينيه، ونخلطو المعجيج مزيان بحال هكا. بحال هكا. بعد ما العجينه ديالنا درناها ترتاح ودرنا وقطعناها كويرات على هذا الشكل، دابا غادي نجيو نقرصوهم بحال هكا. كندهنوا القصريه ديالنا بالزيت، دابا غنجبدوا الحنيكات ديال العجينه. خاصها تكون رقيقه بزاف باش تجينا التريده ديالنا على شكل الورقه ديال البسطيله بحال هكا. كل ما ضربتوا العجينه ديالكم كل ما كتحصلوا على نتيجه افضل. عندنا الزبده اللي ذوبناها، وغادي نحطو شويه من الزبده العجينه بحال هكا، ونزيدو نضربو الجناب بحال هكا. وكنديرو كنتنيوها، كنزيدو تنيو الجنب الاخر بحال هكا. كنديرو على شكل مربع، كنعاودو نتنيوها، كنحطوها على جنب، ونديرو نفس الشيء العجينه الاخرى، كنعاودو عاوتاني نخبزوها بحال هكا. دابا غنديرو يدينا شويه ديال الزبده مذوبه اللي هي ها هي،
كنستمروا بنفس العمليه حتى تنكملوا الكويرات ديالنا. عندنا واحد المول، خدينا واحد الطبيسيل وخدينا هاد المول اللي متوفر عندنا في الدار، دهناه بالزيت. خبزنا الكريسات ديالنا على شكل مربعات، تنيناهم بحال هكا بحال اللي كتشوفوا. نجيو ناخدو وحده نخدموها في الكسريه ديالنا بحال هكا. كنضربوا لها غير الودينات الوسط، ما كنقيسوش بحال هكا. كنجيبوا طبسيل والمول اللي وريناكم على حسب الناس اللي عندها المول كبير ممكن لا تستعمل المول كبير. ناخذ الحجينه نحطوها بحال هكا ونحاولوا ندخلوا العجينه ديالنا في داك المول بهذه الطريقه، ونحطوا الفرماج بحال هكا بحال هكا بحال اللي كتشوفوا. وغادي نزيدو نحطوا العماره ديالنا بحال هكا. غادي نتنيو العجينه ديالنا، حبذا نجربوا العجينه ديالنا باش ما تجيش غليظه بهذه الطريقه. كنزيدو نتنيو الجهه الاخرى، نجبدو العجينه غير ما نحاولوش نقطعوها، نعاودو نتنيها من الجهات بهذه الطريقه. كنقطعوا الزوائد ديالنا باش ما تجيناش مبطعه بحال هكا. كتجي هاد البسطيله بالتريد كتجي هائله غزاله بزاف. كنحيدو العجينه الزوائد وعادي هاد الزوائد نعاودو نديرو بهم كريسات وحده اخرين. من بعد ما كنديروها بحال هكا كنقلبوها كتجي بحال هكا. ديجا هنايا درنا 3 بسيطيلات صغار. دابا غادي نجيو غادي نثقبوهم بهذه الطريقه باش تنفس العجينه ديالنا. من بعد ما سالينا التكراس ديال الخبيزات ديالنا، درنا هنايا بيضه كامله ودرنا فيها شويه ديال الخل باش تحيد منا الزفوريه ديال البيض. وغادي ندهنوا البسيطلات ديالنا الصغار بالبيض باش يجيو مقرمشين بهذه الطريقه، كيجيو غزالين. البيض يمكن لكم تنسموه بصويا صوص، ولكن هنايا اختارينا نديرو البيض عادي بحكم ماما ما كتعجبهاش صويا صوص بزاف، اختارينا نديرو بيضه عاديه. بعد ما خرجت البسطيله ديالنا بالورقه ديال التريد اللي خرجناها من الفران كتجي على هذا الشكل، كتجي هائله. انا نقسموها لكم دابا، شوفي لداخل العماره كتجي واعره. حتى الورقه كتجي هشيشه، كتجي بحال اللي خادمينها بالورقه ديال البسطيله.